الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم الرحمه المهداه والنعمه المسداه والسراج المنير عليه افضل صلاه وازكى تسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم انا نسالك الصدق في الاقوال والاخلاص في الاعمال. اللهم ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. انت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ايها الاخوه المؤمنون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم حضور صلاه الجماعه، وتقبل الله منا ومنكم الجلوس بعد الصلاة وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط يقول رسول الله. ربنا يقبل إن شاء الله. فإن مثل هذه الصلاة لا تعود إلى يوم القيامة. فرصة إنسان يغتنم. إذا هبت رياحك فاغتنمها، فإن لكل خافقة سكون، ولا تغفل عن الإحسان فيها، فلا تدري السكون متى يكون. السكون المقصود هنا هو السكون الأخير، فلا تدري السكون متى يكون. فلا تدري السكون متى يكون. لو كنا نذكر بعضنا البعض بهذا السكون بالموت كل يوم عدة مرات لكان ذلك قليلا على حق أنفسنا أو على حقنا. سيدنا عمر الفاروق عملاق الإسلام، الرجل المحدث، سيدنا عمر يتخذ خاتما ويكتب عليه أو على الخاتم، على صفيحة الخاتم: كفى بالموت واعظا يا عمر. كفى بالموت واعظا يا عمر. تختمت كل ما غدا يدق النفوس يستعمل نفوسنا شنو نفوس ذلك. كفى بالموت واعظا يا عمر. ولذلك الإنسان يغتنم من هذا الزمن، من هذا الوقت. اخترنا أن نتحدث اليوم والبضاعة مقلة لأن الزيارة كانت فجأة. حديثنا عن يا ليت أهل زماننا يحافظون على الفرائض كما كان أوائلنا يحافظون على النوافل. يا ليت أهل زماننا يحافظون على الفرائض كما كان أوائلنا يحافظون على النوافل. نوافل العبادات. من غريب المفارقات نحن في هذا الزمان أصابتنا غفلة، ما يطلق عليها بغفلة الصالحين. لنحسب أنفسنا أننا صالحون إن شاء الله، كنا صالحين إن شاء الله، ولا نزكي أنفسنا، وإلا ولتعيد غيرنا هذا الاطمئنان. نحن مطمئنون والحمد لله لصلاتنا، لمعاملاتنا، لأمورنا، لأخلاقنا، لسلوكنا، لمعاملاتنا، لعلاقاتنا كلها لكن مطمئنون. نحن مطمئنون. البر ما اطمأنت إليه النفس، والإثم ما حاك في الصدر وكرهت أن يطلع عليه الناس، يقول رسول الله. فالبر هذا ما اطمأنت إليه النفس. الصالح يغفل في الحياة. هذه الغفلة لا يجب أن تكون. غفلنا عن الكثير من الأمور، لأنك إذا غفلت عن شيء، عن فرض، فإنك لا تفكر أبدا في أن تأتي بنافلة. تيجي حد يغفل وإلا ذو فرض، كيف أنت غادي تفكر باش عاد يأتي بالنافلة بالتطوع؟ العبادة واجب وسنة وتطوع.
ربي سبحانه وتعالى ثلاثة أقسام. العبادة فرض واجب توجد هذه العبادة، وكذلك سنة يؤجر من يأتي بها، وكذلك التطوع. والمؤمن في حقيقة الأمر ليس الأمر بهين، الأمر في البداية شاق. الإنسان يوطن نفسه على العبادة، وإذا وطن نفسه على ذلك ألا عاد يتذوق هذه العبادة، يستلذ هذه العبادة، ألا عاد يسبنى أين عبادتني بلا يقنح يوطن يمسك العبادة، يواظب على صلاة الجماعة مثلا، فإنه يستلذ هذه العبادة. وإذا استلذ هذه العبادة تاقت نفسه إلى ما هو أفضل وأكثر وأعم وأوسع. العاد أين التلذذ بالعبادة العاد دافع باش اللي تكمل العبادة. لا أقول هذا باش ندير خاطي، كيش ديك الحقيقة هذه لا عاد يحد يتوضأ سكت العبادة، أي عبادة، قراءة القرآن، تسبيح، ذكر، صلة رحم، صدقات، أي عبادة يواظب عليها العاد يستلذها، العاد يفرح، يتمنى تحسك الراحة. السوء قمت بالزيارة يشعر براحة، السوء قم وسك الصدقة يشعر براحة، تلك الراحة تدفعه للمزيد من هذه العبادات. قلت من غريب المفارقات هذا الزمان المؤمنون غالب المؤمنين غافلون غفلا فويلا الواجب. خليك يا عزيزي تفكرنا الآن من نوافل العبادات. يقول سيدنا أنس خدم رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، هو يخدمه طبعا ويؤجره، يحكى العشرة مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، يعني كانت عشرة طيبة. يمكن حد يعيش مع سيدنا محمد، نقار الصحابة صحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الصحابة على تمنا كان مع حتى زغلت حتى مجلاء حتى إصغار حتى سواء كذا. أنس لازم رسول الله 10 سنوات. رسول الله صلى الله عليه وسلم في عهده كان يوحى إليه، ومن الوحي قوله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا. إذ يا أيها الذين آمنوا 88 مرة في القرآن الكريم. يا أيها الذين آمنوا إما تأمر أو تنهى. رب يقرأنا يا أيها الذين آمنوا أجت يا أيها الذين واتجت إليك تمرا من هنا اجتموني تولت وتجمني، اجتموني قرأس وتجمني، اجتموني حبس وتجمني. هذه أوامر ونواهي. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم رقيب على المؤمنين، وكان مرجعيا مدة جنطا يقصدن في النشاط سوري. يقال أنس إنكم لتعملون أعمالا. الرسول صلى الله عليه وسلم توفي، قال من بعده إنكم لمن معه تعملون خفي عمر طويلا، تعملون أعمالا هي أدق من الشعر في أعينكم. تعملون أعمالا هي أدق من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله من الموبقات. إنكم تعملون أعمالا هي أدق من الشعر تزداد نورك، كنا نعدها على عهد رسول الله من الموبقات. أما أنا ستراس عمر سنة نغي تراس دينس الشمس نغادي تجيش هذه الكسس أخذت لا يحكيك الواقع يقيم ديس حياة مشي نسولة كان الحار هل وقتني إما لا يسينا والو لخير جيل عرفته البشرية، إما لا يسينا والو إنها يسميت نتوغ نعيش مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إنكم لتعملون أعمالا هي أدق من الشعر في أعينكم كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات، من ذنوب كبيرة. قال سليمان لخير جيل عرفته البشرية لصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من عادني وهي مرة تغني
قال سموه لخير القرون. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم عنه: خير القرون قرني ثم الذي يليه ثم الذي يليه. وانا غاد نسمع الا يتفريس الدين فوس غير يعني بالقليل، ثم ذلك القليل يتكاثر فيصبح الكثير. بدا هذا الدين غريبا وسيعود غريبا كما بدا، فطوبى للغرباء. من هم الغرباء يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: الذين يصلحون أنفسهم عند فساد الناس. الذين يصلحون أنفسهم عند فساد الناس. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي. والهرج هو كثرة الفتن. كثرة الفتن الهرج. العبادة في زمن الهرج زمن الفتن كهجرة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ننوذ إلى الدين ونرجع إلى الدين ونحافظ على الدين، على سلامة الدين، ونبكي ونئن وترق قلوبنا إذا نقص الدين. إنكم لتعملون أعمالا هي أدق من الشعر في أعينكم كنا نعدها على عهد رسول الله من الموبقات. هاي مرة تغنيني منا ما تغنيني سغن مصرح بتدنا نقالي منا أنني ربما نعمل أعمالا خاتي أدق من الشعر، أعمالا كبيرة تعد في نظر الشرع ونظر الإسلام من الموبقات. بنادم بالتولي كنت لماس وليحصن ماس بالفرائض. يا ليت أهل زماننا يحافظون على الفرائض كما كان الأوائل يحافظون على النوافل. لما؟ سؤال مهم. هم يتحافظ على النوافل باش توزن الفرائض، باش على الفرائض كيش نفروا منهم، كيش عادي، كيش طبيعي غرسل من حياتهم. كما كانوا يتنفسون أكسجين، هذا النفس الغالي الثمين الذي نتنفسه مجانا، ربي يتفوفنا أن نخلق أن نمت. هذا النفس الذي لا يباع ولا يشترى، وإذا بيع لمن يشتريه فيغوص البحار. خاطر ما وقت البحر هذا هو معس النفس، هذا هو معس أكسجين. 12 مليون الساعة، 12 ساعة، 24 مليون يتعاد الدهر الصلي وقتها. قيمة قارورات النفس أكسجين 24 مليون، فيغوص ساعتين 3 سوايع 4 على أصل المتسيات ديالي بعد ما غادي يجوب في قاع البحار. هذا النفس كما كان أوائلنا يتنفسونه، وكما كانوا يشربون هذا الماء الزلال العذب، وكما كانوا يأكلون يتقوتون، كانوا يتعبدون. العبادة طبيعة فيهم. يجلس كاع مساومة، يجلس التهاون، خاطي يميل هذا الصلب، خاطي يميل في وقت هذا الصلب، خاطي يميل هذا بحال تجيك العبادة الفرض. لا، الفرض الشوالي. ثم يحافظون على النوافل. ميمي لماذا؟ لأن كما قلت المحافظة على النوافل سياج حسن للفرائض. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: جددوا إيمانكم فإن القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. القلوب ولو تصدأ بحال لابد من تجليتها، لابد من تصفيتها، لابد من تنقيتها، لابد من تزكيتها، لابد من تطهيرها. ولون الوجه وفناضا طهروا لونه، تزكوا لونه. الوصية نسينا محمد صلى الله عليه وسلم، خاطر لا يسلم ربي يسلم داس أن مباهج الحياة ومغريات الدنيا وملهيات الحياة تشغل وتلهي. فمن خلال حياتك أيها المؤمن وأنت تتجاذبك نوازع الشر هنا وهناك، كذلك وجب عليك في هذا الميدان في حياتك أن تتزكى وتتطهر بتجديد إيمانك. لماذا الموعظة؟ لماذا الدرس؟ لماذا التعلم؟ يعزم ماشي نقدمة تزوين العمر. شي كاين حتى دين يزعل كرفو عزام خلاص، شي كاين حتى دين هذه عزمة غادي يكفى. أبدا، هذا خطأ في التقدير.
لازم لا يلمس لا يرسم. جددوا إيمانكم. سيدنا عمر نعلم عمر الفاروق، عمر نسوان قال الصحابة في المصطلح تكسر السوان، هو تكسر ماشي نتكسر، السوان فونين ساعة حتى نيمس وغدا سنسول ما ترسل ساعة سنتطمس بطرف قال المنكر ونكير ملكان موكلان للسؤال. الدسنة تبدل تسول من ربك ما دينك من هو نبيك. هذه الأسئلة يتلقاها المتلقي متوفى مباشرة بعد أن يفتح عينيه. وربما قال العلماء وحفظت في الأثر أنه يسمع يعني خشاش الناس تسلم نقطع الجديد. لا تسول. لذلك نسأل الثبات للمتوفى. امين. اللهم إنا نسألك له الثبات. اللهم كما ثبته في الدنيا ثبته في الآخرة. أبدا ندعو ياس باش هذا يثبت. هذه واجب الجواب الحقيقي، الجواب الصحيح ولا غلط. إن اسم سيدنا عمر هم الشيء نشغل يسولنا أنا الذي أسألهما من ربكما. الشيء نسول هم الشيء ما يسولنا أنت بدنا أسئلة ما نقدر بينهم. أنا الذي أسألهما. جرأة، شجاعة، قوة، ثقة في النفس. عمر هذا يطرق على باب أبي موسى الأشعري يناديه يا أبا موسى تعالى نؤمن ساعة، تعالى نؤمن ساعة. هي أن نعزم مو تعزم، هي النمل يعني نجدد الإيمان. تعالى نؤمن ساعة. والله سبحانه وتعالى قبل هذا وذاك يقول يا أيها الذين آمنوا آمنوا. أول آية صارت نبنت الحروف الأبجدية يا أيها الذين آمنوا توني التمزورت خاطر يا أيها الذين آمنوا آمنوا يا أيها الذين آمنوا آمنوا. مفاد الكلام لابد من تجديد الإيمان باش أنعد ثابتين. الفرائض الصلاة ظلت حي على الصلاة اتجه إلى الصلاة. حي على الصلاة. من الذي ينادي؟ خفيف المدن مكلف بمهمة. ضرب سبحانه وتعالى يتعيد، ضرب يتزكى، ضرب لا يزكاش. والزكاة لربي هذا الله الذي رزقك خلقك ورزقك وكلفك وسيحاسبك. يزكاش عن درجة. أي واحد تعشرت إلي تجلس القيم تجلس القدر لما يناديك تلبي النداء. ربي سبحانه وتعالى الخالق الرازق النافع الضار المحيي المميت الرحمن الرحيم. هذا الملك إذا ناداك وإذا ناداك يناديك 5 مرات في اليوم. ومدة اللقاء مع الله سبحانه وتعالى لا تزيد عن 10 دقائق في كل صلاة، من 6 إلى 10 دقائق. هذا الزمن للصلاة خصص للصلاة واضطرار أن تصلي في جماعة حيث ينادى، لأن أصل الصلاة فرضت لتصلى جماعة وفي المسجد. نعتقد نامن نمبلغ بتي كنحضر الزور تمجيلة لقد أتى بالرخصة. نعتقد نامن بتي كنحضر الزور وحدس وللزور في جماعة لقد أتى بالرخصة. أين تلك الحقيقة؟ ماشي نغفل ماشي نغفل البداية. نغيلي لو يدو شخص مجيلة لا يجو المزيد ديمانس طبعا. يعني لقد أتى بفضل العمل. أنت مفروض على هذه الزال وخلاص. معليش هذه الزال زال السمنة في الطهارة، هذه الزال في أول الوقت، هذه الزال وحدس. ربما نفهمه بتا يقطع في المجيلة ما درك يا صراحة لقد أتى بشيء عظيم. أنت الأصل العكس هذه الزال تمجيلة. بالطول زور تمجيلة هذه الزال في جماعة منيلة في سن ل3 من 2 فما فوق. حتى مع الزوجة حتى مع الأولاد هذا صار في جماعة وفي أول وقت وبطهارة. بدلش كاع اللي قرا حساب رجل الطاووس هذا صار في أول الوقت وحدس. يعتقد إلا
صلاته غير كاملة. لا صلاة لجار المسجد، والجار هو الذي يسمع النداء، لأنه الجيران. لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. قال العلماء لا صلاة كاملة، بحال زالت ناقصة. تزالت كل اختصار ووضوح. عاد كاين حد يتغير هذيك يشرح لك أي واحد ولا يزور في جماعة في المسجد، هذه وجد الجواب بالتغسين يا ربي سبحانه وتعالى. بالتغسين يا ربي سبحانه وتعالى غدا يوم القيامة. ما هي الأعذار التي يجمعها؟ قنوس الطريق، قنوس القدر، قنوس في مطر، قنوس ولي الحقيقة وجهي قنوس. يلا اش نقدر نكع الأعذار تقدر الدقة انتظار يتزوق كنت واحد جبت راسو وجبت ربي سبحانه وتعالى. ما هو الجواب الذي تعده؟ وأنت عشت عشرات السنين. المطلوب أن تصلي في الوقت ومع الجماعة وفي المسجد. دون ذلك صلاة ناقصة غير كاملة. المرأة خاطئة صلاتها في بيتها خير من صلاتها في المسجد. يمكن حد يوض العمر لما قرن العمر باش تنمرت يمكن حد غرس حبسه حابس الفيل سبحانه وتعالى بالمرض بكذا بكذا. ربي من اللي يتورط من أسوش الأجر نزلت في جماعة خير عظيم جدا. اعتقد وني لأن عجزت الدرت به والسياق هذه السليلة دانو اللي تنجم الشخص حتى تيوي الشخص حتى يكفله أتيوي تمشينا أدي اعتقد أدي من يراح يطمئن أدي ترسل تسي لا غرس أجر الجماعة. أبدا كان حد يضيع الصلاة. أنا عادي كان حد يتغيلا أدير الوصية يضيع الصلاة. ليش حد هذا الصلاة حد؟ أبدا. كل حد يلي صلاة. ليش حد هذا الصلاة حد؟ الصلاة لا يصابها. الصوم فرائض من الفرائض الصوم. بعد العقيدة الثابتة، بعد الشهادتين، بعد الكلمة الطيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله، بعد هذه الشهادة تأتي الصلاة. الصوم كذلك من الفرائض الواجبة. الشفرة الموطن ليس موطن حياء أو خجل. العادي جمحا من الناشئة أو من الشباب وحتى من الكهول إلا يحاول إلى الدنيت أدى سيدي يجدد الوسيط غادي يوصل غادي يجدد الوسيط هذا ودي لا غير كانوا زومي وسوس غادي يتبين السن سويغا من بعد الرجال كذا أي ناقل من نواقل الصوم. المناسبة ليست مناسبة الفتوى. يعني قدر زومي لا غير 15 عام ولي كل توجدك تتعلم واش بيك التسجيل أنا ما حق زومات كيف قادر طولت العرض بالصحة فهمت العقل قدر زومي صوم بتا رمضان قدر الشهرين متتابعين خاطر شهرين 29 60 يوما شهرين خاطر تخزر الديور 60 يوما كاملة. بتتلي في حالة العجز عاد كان عندي تجتاحك مع ربي سبحانه وتعالى الرقيب العتيد البصير الخبير البصير. الملائكة اثنين كل كلمة لدى رقيب غفلة تالي ثم ربي سبحانه وتعالى واللي يغفر ليس القرآن السن الملائكة. دليل أن الملائكة يوم القيامة تسولن يا ربي مخلوق بالتيجو نسين ابني والخبر كعنا نتالي لأن نتصور لأن رسم عندي زي نتبع عندي جد كويس وتسنن فيقال لهم فلان فعل كذا وكذا. ربي يسن لين السن سواء الخير ولا الغير. يعني الصوم بتا يوض يقعد في حالة العجز اشتيني هذيك واش تكفرت هذيك كفر وهو بالصوم هذيك كفر بمقابل بنوع آخر من الكفارة. ظلت نجلس يمكن حد دليله الصوم في الحياة إلا غش يعني كفر بل كذلك أما شيء ظلت رب العالمين تشمع في الدين حتى أبدا ولو إلا على فراش المرض. الصلاة قائما جالسا مستلقيا عن الفراش يومئ برأسه بعينيه
زلت حتى يمكن حد إلا إلا تنفوتين تنجور على تنتن بالدرس ليومين أو ثلاثة أو أربعة لينازع وليموت كل وقت زلت أنبت نقام زلت بجناس أبدا نعزم ربما لا يتسلى ولا يتوجب ربما لا يعزم معانا ربما يتحرش الطونس يمكن حد يتوضا بالزلت ولا بفرض زلت ربي سبحانه وتعالى ولو يسوى إلا يعني لا يعني ما يقول لكن تقام زلت تكبر هذا يكبر هذا يعزم عشاء كان يسجد انت لا تسلاش تجي ولا تسلي هو يمكن حد لا بتي لا الكوما واللي فايق خلاص ربي شو مرص كيما لا يفاق الا سو سيروم غادي الزرد تدرس الزرد سو التيميم الزرداس زرد معس خاطر الزرد رص يعني كانه ولا يتزرد يتلقن داس هو يتلقن يمكن عندي لما تزرد لا لما تزرد نمصر كذلك أجر ربي ولي شمر زرد في الجنة أبدا في كل حالاته رجلا كان أو امرأة دليل أنه سن وشرع صلاة القتال المرأة تنازع آلام الوضع ربي ولي شمر الزرد تزرد ريحنا واتصنا كذا حتى فإذا وضع ربي شمر الزرد الصوم كذلك الفرض واجب وتفرط وتسوف والتالي الوصيت لازم تقدر التعجتين الصلاة الصوم فرضوا الزكاة محافظ على الزكاة كان حد الله ولتقوم أي تلس أموال التجارة ولا يمكن الزكاة أبدا لأن الزكاة مبنية على هامش الربح مبنية على المال الذي دار عليه الحول تحسب دايتليك لا غش مارج بينفيسيا غش الربح أني لا غش دايتلي راس المال الغرف سيكون تزكي الرأس ولقيت كان حد لك قواسي كيناي لك تزكي كيف تقوم تزكي 5 سنوات 6 سنوات 7 سنوات وليه إلى هذه سلع إلى هذه الزرع إلى هذه صب إلى هذا عمر المخازن إلى هذا خلصوا كل إلى نقص من الديون إلى هذا خلص الغرامة إلى هكذا إلى قاعدها ياسر بصح هذا يقوم وليه قضية يوم أو يومين أو ثلاث وليه إلى غالبا شو اللي هذا شو اللي هذا يقدر عشان كويس كنا وضعنا كنا وضعنا سيدنا تزكي عن كيف تزكي إني لك تزكي وجان الزكاة كمطمئن لنا تزكي وجان الزكاة ناس الصلاة اش قلت لك دليل الحمد لله يتزلى في الظهر 5 ركعات في المغرب 4 ركعات ترتقي تزلى 56 4 ركعات للشهر صلت صلاة الصبح تصلي 3 ركعات من 4 للشهر صلت تارك صلاة ساهن عابث صلت نظروا من العبادات تغمس نتناست كاع بينك تناست ثلاثة في القفلس بديك تناست خلاف والكتف تغمس لنا مرسومة ظاهرة على المفتاح إلا مثلها في القفل بشكل أنثوي باش كتدفين تنسني أبدك تنس خلاف والكتف يتشيني لك تزكي وجاء من حق الزكاة لك يغيرون بالك وشي زكاة كذا والفوق يرتيش وجاء أما تلي تزرلت بالزايد نزرلت هو قداش زار 53 4 سنة تغرب الشهر الظهر والعصر 4 ومن بعد زار 3 ركعات نفذ هذا ما يأتي الحديث عن الإمام الفرض لا زيادة ولا نقصان ربما يكلف النبي أني تسين القرآن لو نعطي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دواني يبدأ نغص باش نغص حاس نغص لوين ربطنا الحمد جدادنا والدينا أنت بتغص نجيت ونرمي ونسمعوش عوض الزكاة حذاري أيها التاجر أيها الصانع كان عند الله ويجيبوا في الزكاة عنده أموال تجارة عنده مال سيولة هذه زكاة ولتفرط ولتوخر بتاع رب العالمين قدر راسك التأخير لسبب أو آخر هذه قدر يعني هذه ما يميلها مو ميلها من يكتب ربي سبحانه وتعالى يقوم أدرني الفايد نايم السني أما شيء قال العلماء نسبة 2 والسني والتقص مثلا كذا في 12 شهر
هذيك ملايين يورنا شهرين يوخر باش يعاد يودى الوجس. داني في الزكاة تلقى حد يفرط في هذا الواجب وهذه الفريضة في زمن ما، في مكان ما، في مناسبة ما، عندني هذا قدر لا قدر اللهم قدر يعني رب العالمين قدر رأس تهاون أو التهاون أديري وسيطس مبلغ ويضيف إليه مبلغ، ونحن نأخذ بالأحوط دائما أديري في الوصية يحرص باش يتودى بالتو أتافن الورثة أن الموكل على الوصية اللي ودى رأس الزكاة لأنه فرض خاطر نزال الدوزو من الزكاة هذه ممكن هذه يجي القلم أن إلا يطالب الزكاة يخص عندنا نوافل العبادات هذه يعني القلم احتياطا لقيمة الزكاة. هم واش تقطع في المصالح المرسلة في يقوم مشان خلاف تقطع في مصارف الزكاة الثمانية الموجودة في القرآن الكريم هذه احتياطا للزكاة خاطر الصدقات. ثم الحج، يا ليتنا نحافظ على الحج خاصة في هذا الزمان بعض المدن يتدرعون الحج إلا هذه في القرآن إلا بات رب العالمين يويز بحال ينجح القرآن يصبح القرآن مفارقة الزمان المؤمن المضحك المبكي مثل الحج تجد القرآن اللون يتدرعون قال الشلوسة قال اشتيارات قال كذا قال كذا ومن بعد هوني بات رب العالمين يسخرز في القرعة مبروك هذه جريمانس هذا بات هو خلاص تسي خلاص بحال يصبح هو اللي يحرر كل الوقت اللي رب العالمين يعبر بالكفر كاع حد يفرط في الحج لأنه ركن أساسي في الإسلام من أركان الإسلام الخمس. رب العالمين يرزقاش غش الحج التحجد بس قوسني لا تلزمش الحج البيت ديالك تتخدم كذا البيت داين المبلغ الني هو داير يعني بيت القلب المبلغ الني في حينه 2014 مثلا ترد في الوصية السنة غادي يسخر رب العالمين تحجج ثم تتخذ كل أسباب الحج والإشلاف القرآن لأن هنالك سبل أخرى وطرق أخرى يمكن أن تتخذها. داني بتلش أبري لأن من شروط أمان الرفيق وزاد وأمان الطريق لأنها عبادة مالية وبدنية أيضا باش الأمان باش لا من أبريد من أمان الطريق وفرة النقل بحال واش صح الشاش البوست 40 نقطة باش كتقطع. داني التالي الحج بالتالي بقيمتها في حينها بقيمتها في حينها بالتالي قلت 40 ممكن عامين ثلاثة تعاد 60 و 70 النقول بقيمتها في حينها كل السجنة اللي يحفظ يبلغ وانتي فدس النف المتوفى النف الوسيطس يوصص الحج الدس نتروس أدبدا أدف الوسيط قبل هذا المولد أدبدا تشحن أتكفى 20 أتكفى 30 أتكفى 15 عندي تيجو نشيل الشغل كذا متوسط الحج يطلعش مقابل تأكيد مستعد والتجر إيمانش ديري للشغش فرصته في مستقبل عمرك يلزم قيمته تعاد محفوظة لمنت أن تخدم لمنت تواري القمس هي الحج تالي في حينها مني مدوسي وانا غتنفذن التنفذ القمس سكواسني خاطر تجديد المبلغ فاهم قال 20 25 خاطر بقيمتها في حينها أن في زمانها أن في سنتها أن موسم الحج إلا رب العالمين قيض لك من يحج عنك فيحج بقيمة الحج ونتفرط ونغفل سواء المسالك الحج